ازيكم يا مواليد برج الحمل؟ يا رب تكونوا بخير. توقعات برج الحمل ليوم الخميس 12 يناير كانوني التاني 2023. لو بصينا على حياتنا شوية يا حمل في الفترة اللي فاتت، خاصة في السنين الأخيرة، هنبتدي نلاحظ إننا اتغيرنا بشكل كبير جدا جدا يا حمل. التغيرات دي بس حابين نبقى عارفين أثرت فينا بشكل إيجابي أو حتى سلبي، عشان نعرف نتقدم أكتر من خلالها، وإيه اللي كان كويس بالنسبة لينا اتعلمنا منه، وإيه اللي ما فدناش في أي حاجة. هنبتدي نتقدم تقدم ملموس في حياتنا لما نكتشف الوضع ده. هنبتدي نلاحظ التقدم حتى من يومنا ده. هنكون بنحاول من وقت للتاني نغير في أسلوب حياتنا لو ما كانش مريحنا كتير. بالنسبة ليك عاطفيا النهاردة يا حمل، يومك بيعتبر مش واضح مع شريكك النهاردة، في غموض في العلاقة ما بينكم، في شوية تفاصيل مش واضحة ليك، لكن ما بتستحقش اننا نتكلم فيها كتير. من الافضل بس انك بتتقدم اكتر في العلاقة ما بينك وبينه، وهيبقى في شوية تنازلات ممكن تقدمها عشان تحظوا بيه علاقة فيها سلام أكتر في الفترة دي. بالنسبة ليك يا حمل مهنيا، هتتمتع بروح حلوة جدا، فيها قيادة واضحة، فيها تولي لمهام كتير عندك النهاردة انت هتبقى مسؤول منها. حتى لو كانت المهمات دي صعبة انت قدها وقدود، هتضطر انك تطلع بره مهماتك الداخلية اللي انت متعود عليها، وتتبع حسن سير الشغل اللي بيبقى عندك. بالنسبة ليك صحيا النهاردة، عليك بس انك تحاول تستعيد جزء من عافيتك في الفترة دي يا حمل، اللي ممكن تبقى كنت بتفقدها الفترة اللي فاتت، وخاصة بعد الفترة اللي انت كنت فيها تعبان ومريض. هتبتدي تلازم السرير في الفترة دي بسبب تأثيره على وضعك. بالنسبة لحركة الكواكب اليوم، عندك محطات وتحولات كتيرة. المريخ اللي بيعتبر مباشر في اليوم ده من أكتر من شهرين هيبتدي بحركة تراجعية، هيتراجع في يوم 30 أكتوبر لبرج الحمل. بعد ظهر اليوم ده هيكون الكوكب يعتبر دائري أكتر، ثابت أكتر. هيبتدي بالحركة بشكل مباشر، هتبقى طاقة المريخ تقيلة جدا في الهواء في اليوم ده وفي اليومين اللي جايين لغاية ما يتغير المريخ اتجاهه ببطء النهاردة، لكن بثبات. خلال الأسابيع الجاية من المحتمل إننا نبقى بنستعيد مرة تانية حماستنا ومشاريعنا اللي توقفنا عنها. هنتقدم أكتر وهنبتدي نبني شعورنا أكتر بكتير من الثقة والاحترام اللي بيبقى عندنا. هنبتدي نغير آرائنا بشأن كل القرارات اللي بتبقى في مشاريعنا اللي بتعتبر ليها أولويات أكتر وضوح في الفترة دي. من ناحيتنا المثالية هنتعلم أكتر ونزود رغباتنا أكتر ونعلي مستويات التحفيز عندنا، وبكده لغاية ما يدخل القمر لبرج الميزان اللي هيخلينا نتعلم أكتر ونقدر أكتر خيراتنا وقراراتنا أكتر في الفترة دي. وبكده بنكون وصلنا لآخر الفيديو. لو عجبكم ما تنسوش تدعموني باللايك، ولو لسه ما اشتركتوش انتوا مستنيين ايه؟ اضغطوا على الاشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد معايا. انا بكبر بيكم وبدعمكم ليا.